السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن نبدأ لا تنسى ذكر الله والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لحتى يصلك كل جديد، وضع لايك للفيديو لنستمر في تنزيل كل الأخبار القادمة. وهيا بنا نبدأ. طبعا إخواني الأعزاء، لقد شاهدنا جميعا الحلقة الثالثة لمسلسل دروب المرجلة، وكانت حماسية بشكل كبير، ولقد وصلت إلى 2 مليون مشاهدة في وقت قصير. وكان الجمهور متحمس لدرجة أنه اتصلت بشاهين أخبرته أنه قمر في خطر. طبعا أصدقائي، لقد شاهدنا جميعا عندما فزاع قام بأمر سربوت بخطف قمر مقابل أن يعفو عنه، ومقناص كان يظن أنه عوض الخائن. وهنا الأحداث مشتعلة والجمهور متحمس جدا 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 للحلقة القادمة. لذلك يا صديقي أنا جبت لك بعض التسريبات الموثقة لحتى ترتاح قليلا، لكن قدر تعبي بوضع إعجاب واشتراك. صديقي العزيز، لقد شاهدنا أن شخصا دخل إلى شاهين وقام بإغلاق فمه بطريقة غريبة، وكان سربوت منتظرا لقمر لحتى يقوم بخطفها. والآن أنت تسأل حالك، من الذي دخل إلى عند شاهين وهل سيختطفها سربوت؟ الجواب يا صديقي أن الشخص الذي دخل عند شاهين هو مقناص لحتى يخبره أنه عوض الخائن، وكلنا عارفون أنه ليس هو الخائن، وسيتم التحقيق معه، وسيحكي لهم أنه أعطى الموتور لسربوت، وتكون نهاية سربوت عظيمة. ومن شأن اختطاف قمر، نعم يا صديقي، سيقوم باختطافها وسيذهب بها إلى فزاع، وهناك شاهين سيذهب ليبحث عنها، ومن الممكن أن يقع في الفخ، وطبعا احتمال أن يتم إطلاق النار عليه مثل ما شفنا في البارومو. لذلك أحب أن أقول لك يا صديقي، خليك معنا في الأخبار القادمة، وقم بوضع الاشتراك ولايك للفيديو لنستمر في تنزيل الأخبار القادمة. وشكرا على المشاهدة.